Message لدراعي اليمن، للسند تاعي، راحت بالي، مرتي العزيزة، مولات الدار، مت وليداتي، المرأة اللي نبغيها، المرأة اللي نعزها واللي نحترمها، المرأة اللي جمعني بها الحب، المرأة الفحلة، المرأة اللي دايرة النية في دارها، المرأة اللي متهلية في راجلها وفي وليداتها، المرأة اللي واقفة معايا في الحلوة وفي المرة، المرأة اللي دايرة يدها في يدي، المرأة اللي حاملة زعافي، المرأة اللي تنوض قبلنا وترقد مورانا، بصح des fois ترقد وتخلينا، الله يحسن عونها تكون عيانة. اللي يسمعني نهضر كيما هاك يقول تحسب مرتي ملاك. لا ماشي ملاك، بصح مرتي مراتها وقتها. وانا الحاجة اللي نقولها لها الله يحفظك ليا لوليداتك وربي يجازيك كل الخير، وديري في بالك كاع النساء اللي فوق ارض ربي من مور ميمتي نبغيك غير انتي. سلام.